صح؟ اقامه دائمة. زمان، ايه، من كم لك سنة؟ 2009 قديم. ليش يعني 14 سنة؟ 14. طيب. 15 سنة. طيب، وقت التصوير باب الحارة بنزل. كنت تنزل تصور وترجع. الحين تروح وتجي لسوريا ولا خلاص مقيم؟ سؤالك ملغوم. ايه، بروح وبجي امتى بدي، على اي لا والله بلد مو عربي. ملغوم. على اي بلد بالعالم. ما يقلع بليز. انه بس تسالني انت شبيح؟ لا، مالي شبيح. لا بيقولوا والله عني انا لا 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 والله ليه مو ملغوم. بيقولوا عني ليه ليك، انا ما بزعل يعني، ما بزعل. لا انا من بالعكس. الناس اللي كثير متصالح مع حالي. بيقولوا عني انت شبيح انت كذا، لا لا، يثبتوا انه انا شبيح لشيء شغله. اولا هي الكلمة كثير بشعة يعني، حتى اللي هي. شوف اسمع يا اخي، اسمع يا اخي، اسمع، تخلينا اسمع. اسمع. اول شيء اصلا العلاقات رجعت بين الدول وسوريا، يعني بشار زارنا قبل فترة الى هلا ما بدنا نحكي بالسياسة، تفرج على هي، تفرج. إيه. تفرج تفرج. فما عليك من الكلام اللي يدور حبيبي، حولك حبيبي، وحولك. حبيبي، حبيبي. كبر راسك يا وائل بس. حبيبي حبيبي، شوف لي إياها. عيش يومك. شوف لي إياها. اشوفها تتمخطر. شباب انا سلم. شوف، على فكرة هون في ثعلب، هون في ثعلب دائما بيطلع هون هون هون، دائما بيطلع من هون، من هون يطلع من هون، من هون بيطلع الثعلب وبيفتل هيك وبيفتل وبيفوت الثعلب بهداك المكار. الباب. اي والله الثعلب المكار، اي والله. حصني. اي حصني، سموه حصني انتو صح؟ اي والله. حصني حصني يا حبيبي، اي والله هذا هو حصني، بيطلع دائما. بسألك وائل، triple يا شباب. ليه ما تتجه لليوتيوب؟ انا اتجهت لليوتيوب، فوت عندي قناتين باليوتيوب، خلصت من اليوتيوب. وش تزين باليوتيوب؟ فت 3 سنين على اليوتيوب. فوت اكتب وائل شرف باليوتيوب بيطلع لك قناتين. بعض الامور. جاني رقم غريب، جاني اتصال رقم غريب. ترد. الو. الو. قول. سلام. ايه. شلون معي احد ثاني؟ دقيقة. ايه. شو صاير معه؟ على راسي والله يا حبيبي. لك ما بدي شيل الكاب. إيرفين. الله يخليك يا رب، والله انت الظريف. خليه مع تليفونه. جسري بدي مين؟ انو كريستيانو. والله الله يعزك، شكرا. ايوه هيك احسن، هيك احسن، هيك احسن. زي لصل ها تمام تمام. سوري مو حاطط انا كريم وكذا، فلازم نام. لك ميلانو ارحب يا حبيبي، يا حبيب اخوك ارحبوا يا شباب. والله نايف منور يا نايف. حمزة حبيبي الله يعزك. إرفان انو كلياتكم والله يا شباب عملوا لي follow، عملوا follow للحساب. عم تسمعوا الصوت كله تمام؟ الصوت مسموع. مسلسل عازف الكمان، سوسو مسلسل عازف الكمان ليش ما نزل لهلا؟ والله ما بعرف ليش ما بتسالوه، ليش ما بتسالوه الشركة المنتجة تبع هالمسلسل؟ نون ميلانو يا حبيبي الله يعزك، ليش ما بتسالوا اللي عملوا هذا المسلسل؟ يعني ليه؟ ليش ما تسالوه؟ اسالوهم والله. سألوهم ما عليه، لانه حقيقة يعني ليش لهلا ما انعرض؟ ما بعرف ليش لهلا ما انعرض، ما بعرف. السالفة كبيرة والله.